جيت نهبط ال bateau marche arrière ورجلي على ال frein، ساعة بالثقل ديالو حسيت به جارني معاه. المهم وجدت ال nourrisseur و la poire، خصنا نعمرو l'essence لل moteur ديال ال secours. لا قدر الله وطفى وما بغاش يديماري الموتور الرئيسي. هادو كيتسموا les mini-embarcations familiales ديال اكثر من 20 ديال الناس. ما كيحتاجش بحال ال permis ديالي، كيحتاج واحد l'extension، واحد الاضافة على داك ال permis اللي كدير حتى هي بحال شي permis، عاد باش ديك الساعة يمكن ليا naviguer بهذا. اجي غادي نحيدو هذا من هنايا، نديروه في هذه البلاصة هذه مؤقتا. تاكد من هذا ال ponton هذا، ولكن غادي نبقى نتمشى على الحافة اللي فيها الحديد. اصدق مكملها في الماء مع اورو. هاد الجري كان هذا ناضي. المهم انت اجي نعمرو l'essence دابا. بركة الله، الدقة ماشي. les gestes دابا ولاو اوتوماتيك دابا. voilà، سير على الله، marche arrière، accélérer. نديو هاد ال bateau الصغير لهيه ونجيبو ديك الساعة شاركو اللي هي بلاصتو الرئيسيه، نكونوا واجدين بجوج بهم لل navigation وقت ما بغينا. هذا بموتور صغير اقتصادي جدا. كتطلع فوق من ال bateau والله الا كيجيك الصاد، كتحس بالصيف، تبارك الله، صلى على النبي. وهذا الوادي الا عقلتو راني بديت فيه غير بالبادل والكاياك حتى هو والكانوي. دابا سنوات الوراء وانا كنقدف بوحدي، كنتلاقى مع ناس مرتاحين هما وعائلتهم في الباطوات ديالهم، اغلبية كيشيروا ليا من بعد وتا انا كنرد لهم التحيه. عجبني داك style ديال الحياة وتمنيت حتى انا الوليدات. كنت عارفه فاميليا ذاك النهار ان ربي من بعد ما غاديش يرزقني غير bateau واحد. غير بالفن هادشي باش نفعني هذا ال bateau هذا فاميليا. شوف تبارك الله كيفاش كتجيب ال niveau، هانت هانت شتي، voilà، غير بالفن، غير بال degré. هذه هي الميزة ديال خديت في bateau باش تعلمت فيه. كنبغي نسكت ال moteur، voilà. يلا غندوزو ليه دابا من هنا شاركو. خرجوه من هنا ونمشي ندير la mise à l'eau بوحدي اللي الاغلبية كيديروها مجموعين، يعني على الاقل شفت جوج ديال الناس اللي كيديروا هذه العملية. داكشي علاش منين هبطت ال bateau الاول جاري كان جا حدايا باش شد ليا غير الحبل ديال ال bateau. مع الاسف كان واحد السيد حتى هو من خارط هنا ولكن خرج بال bateau ديالو. غاديش نتسنى حتى يجي، وانا من الناس اللي كيتوكلوا على الله سبحانه وتعالى. هبطها بشوية marche arrière، غير نقرب للهبطه راه غادي ندير رجلي على ال frein. حسيت بها كتجرني واخا هكاك واحد شوية معاها نعاون بال frein à main، راه السيارة صغيرة وخفيفة، ال bateau بالوزن ديال الموتور ديالو حتى هو راه ثقيل. هذاك الشيء علاش راه ما غاديش نقدر نطلعو بهذه السيارة بالضبط. بغيت نجربها لهاد المهام ملي ركبت ليها l'attache remorque، ساعة غادي نبقى نجربها غير روموركا والروموركا الصغيرة، والباطوات نبقى نجرهم. السيارة ديالنا اللي موتورها كبير ورباعيه الدفع. déclencher هذا ال lock هذا directement من هنا كيف كتشوف. انت شحال ما طلقتو بشوية غادي يبقى يهبط ال bateau. كنجي كندير غير واحد الدفيعه خفيفة بحال هكا وكنجي من هنا directement من هنا، voilà. ها شفتي طلعت directement لل ponton، وانا اللي غادي نوجهو وانا اللي غادي نفراني. ها شفتي، voilà. اجي دابا نهبطوا الموتور، نخليوه مربوط هنايا. اجي غادي نحيدو دابا الروموركا، ها هي دابا تحطات هنايا. تيقرب المشتى باش نعاودو نطلعوا ال bateau. هذا كيتعتبر ال support ديال ال moteur de secours، donc هذا هو ال moteur de secours. كالعادة starter، رانا نديماريو. موتور ديال هذا ال bateau 30 ديال الخيل، وكان 4 طون غادي consommer قل من هذا. الا بقى عندي هذا ال bateau غنركب ليه 4 طون بحال هذاك الصغير، كندور به ساعة كاملة غير بقل من 2 يترو. المهم ماشي غنديروا l'amarrage لهيه، اول مرة غنديروا بهذا ال bateau الكبير. قص من السرعة حتى نقرب ال point، غير تبقى نفس المسافة هذا ال bateau ندير marche arrière خفيف. ها انت فهمني، شوف voilà كتطفي ال moteur directement، voilà ها هو غادي يجبد لهاد الجهة. نفس الشيء بحال الاخرى فاميلي. ها انت شتي شي شحال ديال الدكاكي ديال القهوة حاط. والله الا متعه، عرفتي شحال وانا كنتسنى هاد اللحظة فاميليا.